Bon، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبابي وخوتي كاع اللي راه يسمع فيا، هاد la vidéo بغيت نديرها على الشيرات اللي ما راهمش باغيين يتزوجوا. Parfois يجيهم واحد قاصد الباب وناوي الخير، يدخل الباب في وجهه normal. من سبة واش كان ال problème؟ باغي نخدم، باغي نكمل قرايتي، باغي نفوت permis، باغي ندير l'auto، المهم باغي نعيش حياتي. الزواج ما كان ما دخلني فيه، ما تجبدوليش عليه. Bon، انا يا دروك ما غاديش ندخل في حياتك، juste كلمة باغي نقولها لك، الا بغيتي تقبلي النصح، ما بغيتيش وما على الرسول الا البلاغ. الحاجة الاولى، هذا التخمام اللي راكي دايرته في راسك ما غاديش يخرجك في حسابك، ما غاديش يخرج عليك. Parce que علاش؟ ماشي كيما بغيناها لقيناها، مكتوب ربي اللي يمشي ليك يعييك. الدنيا هذه ربي هو اللي راه يسير فيها، ماشي حنا. وما تشاءون الا ان يشاء الله رب العالمين. انتيا كيجيك مكتوبك، انتيا دروك كيجيك مكتوبك وتتكبري عليه. ديري مليح في راسك باللي كما تدين تدان، كما درتي له يديروا لك. وهذا الزواج فيك الى ربي كتب. وهذا الزواج نصف الايمان، من تزوج فقد استكمل نصف الايمان. والنبي صلى الله عليه وسلم قال: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج. وهذا الحديث ماشي محصور وموجه غير لينا حنا الشباب، لا، موجه لكم انتوما تاني. Parce que علاش؟ انت يا دروك كيجيك واحد عنده الدين والخلق، الدراسة ماشي كاع سبة والخدمة ماشي كاع سبة. من أتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. حنبوك قولي لي انتيا من جيتي هاكا هباء منثورا؟ انتيا لو كان امك تزوجت بوك انتيا ما تكوني. هذه هي سنة الحياة، هذا يكمل هذا. علاش راكي حارمة روحك من الذرية الصالحة؟ قادر ربي راه كاتب لك الذرية الصالحة، انتيا راكي حارمة روحك من هذا الخير، انتيا راكي حارمة روحك من هذا الخير. بالك عندك واحد وراكي تخرجي معاه وراه مطمعك وراكي شاده فيه، fin de compte ما غاديش يتزوج بك. قادرة تدي واحد مقود عليه محطم زليط بن فقير كما قال لك، حشيشه وطالبه معيشة، وتعيشي معاه la belle vie وما يخصك خاصة. اقلكم مهرا اكثركم بركة، هذه دعوه مقبوله، البركة في القليل. بالك ثاني راكي تريحي مع وحده حبه في المليون غابنها راجلها، هي زرعت فيك هذا الفكر باللي الرجال كاع كيف كيف ما يتعاشروش، ما شقاش تتزوجي خطيك. انا نقول لك راكي غالطه في حسابك، parce que ماشي كاع اللي خضرة سلاطه، ماشي غير هي انغبنت هي انت ثاني تنغبني لو كان غادي تتزوجي. هذا التخمام قلعيه من راسك. وانت كي راكي بلا زواج ديري مليح في راسك باللي راكي ضحية، والمجتمع ما يرحمش، والمراة فيها العيب فيها، وباش تكمل النقص اللي فيها لازم عليها تتزوج. ما غاديش تتزوجي غادي تلقي هضره الناس يلصقوا فيك التيكيات، قال فيها وفيها. حنبوك تيا دروك كي راكي تقولي باللي نخدم ونكمل قرايتي وندير avenir لعمري، اخرتها كيفاش؟ اخرتها كيفاش؟ حتى اللي تكبري وتبوري وما تلقيش لي يديك. وديري مليح في راسك باللي les gens كاع يبغوا وحده كبيرة وحده صغيرة، ما غاديش يدي لك وحده كبيرة، impossible هذه. حتى النبي صلى الله عليه وسلم قال: تزوجوا البكر الودود الولود. البكر هي الصغيرة. وهذا الفيسبوك اللي راكي متزوجة به يجي نهار وين غادي يطلقك، هو اللي غادي يطلقك ماشي انتيا، parce que ماشي avenir، عنده les limites. مالا خمي على حياتك vite قبل ما تصنعي histoire triste وتقولي انا دايمي لو كان تزوجت وتلقي الوقت فاتك. وانا هنا مانيش نعاير في اللي تقدرت عليها واللي مازال ما جاها مكتوبة. انا نقول لك صبري، عسى فرج يكون عسى، شحال ما تتبلع بزاف تنحل. وهذا message لينا كاع حبابي خوتي، انا ما راني نعاير في الراجل ماني قايس في المراة، الحمد لله انا يا مسلم وراني خاطب في مسلمين. هذه غير نصيحة، أمة محمد فيها الخير. لو كان تبغوا نتوما يا نساء ديروا يدي في يدي وتعاونوا القليل واللي ما عندناش، ماشي كاع نتزوجوا، ماشي تكتر أمة محمد، ماشي ربي يفرح بينا. حنبوك دروك ال jeune يبغي يتزوج يلقى جبل تاع مهر، شغل غادي يطلع الجبال الهيمالايا. المهم اش غادي نقول لكم؟ الله يهدينا ويهديكم، والله يجيب الخير ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.